اهلا وسهلا، مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم كيكون عندنا نهار ال marché. صافي درت دوره خفيفة في ال marché، ودابا غادا ندي ولدي المكتبة، كان مسلف كياخذ منا الكتوبه، ودابا غادي نردوهم وياخذ وحدين اخرين، وهانتوما معايا. من بعد غادي نمشي لاكسيون وغادي نوريكم الا كاين شي جديد راه غنوريه لكم. بقاو معايا ما تشوفين. صافي هنا جينا ضربت لكم دويره خفيفة في هاد la bibliothèque. صراحة فايته واقيلا مصورها لكم شحال هادي. المهم هنا صورت طول حيت ما كنتش ناوي نحطو في الفيديو، ولكن قلت نصورها quand même. ومزوينه الصراحة، الواحد الا كان مسالي وهذا ياخذ، تقدري تجيبي معاك l'ordinateur ديالك، sinon كاينين les ordinateurs ديالهم زعما تستعملوهم. وشحال هادي كنت كنخلص فيها l'abonnement، ما كانش غالي بزاف، ولكن كانوا كيخلصوا 5 اورو العام. دابا هذيك حتى 5 اورو العام حيدوها، ولا كلشي فابور. تستعملي les ordinateurs، تاخدي الكتوبه وترديهم 3 سيمانات وترديهم، زعما زوينة. صافي سالينا، خدا ولدي داكشي اللي بغا ومشينا لاكسيون. هنا كنوريكم داكشي ديال les biscuits وداك التخربيق. المهم كندير غير دوره خفيفة لان الناس كيكونوا جايين وهذا كيسحبوني غادا نفيلميهم. جابوا هادشي ديال البلاستيك ديال البحر وديال الصيف، كاين داكشي زوين وكاين شي حوايج زعما عاديين وصافي ديال ديما. جايبوا هاد الشوايات والفاخر وهادشي ديال الباربيكيو، وهادشي ديال الجرده، ديال هاد les coussins ديال les canapés ديال les terrasses. صراحة عندهم زوينين، و les poufs حتى هما اللي كيداروا في les terrasses. والاثمنه راه كتشوفوا بعينيكم، كاين اللي غالي كاين اللي رخيص. كاين ملي كتشوفوا 3 4 اورو راه ما غتاخديش طبيعة الحال واحد، لا خديتي راه غادا تاخدي اما 6 يا اما 8، كطلع شوية ما كنبقاوش 3 اورو 4 اورو. صافي الصنادل كلشي. المهم درت لكم دوره خفيفة. هذه اللي بغيت نوريها لكم، بحال مثلا هذه ماطله كتنفخ، لا جا عندك شي واحد ما عندكش الفراشات فين ينعس وهذا، كتنفخيها وتحطيها في اي بلاصة في الصالون وهذا، وكينعس فيها الواحد، زعما مريحه. عندي بحالها وبغيت نوريها لكم. هنا جايبين الكراسة و les glacières، تعرفوا دابا مع الصيف. هذه ما صراحة ما زعمتش عليها، ما عرفتش كيفاش باش كتخدم ولا كيفاش. بالي داك الشيء غادي يكون باينة كتخسر فيه ساعة، شحال من حاجة كنجيبها كتخسر فيه ساعة ديال اكسيون. هنا le coin ديال داكشي ديال الكوزينة، الزيوفه وهذاك السطوله. المهم راكم كتشوفوا بعينيكم الاثمنه حتى هما، كاين اللي مزيان كاين اللي ما مزيانش. هاد الشيفونات اللي شفتو صراحة كانوا زوينين. الجيكس حتى هو فيه الجيكس ديالهم زوين صراحة، فايته مجرباه معاكم نيت في واحد الفيديو داك العام وقيلا داك الصيف، ووريتكم النتيجة ديالو كي دايرة. هنا جايبين حتى هذاك الشيء ديال lave-vaisselle. هنا كاينه هذيك ديال البانيني ديال هذوك les mixeurs. صراحة انا ما عمرني ما خديت من عندهم شي حاجة من هادشي ديال l'électroménager، ما عمرني ما خديت من عندهم، حيت كيكون les marques ماشي زعما شي ماركة ان غادا تصبر، والله اعلم. عاوتاني اللي فايته شاريه من عندهم شي حاجة ديال هادشي ديال l'électroménager تقول لينا واش صدقوا ليها ولا لا. انا كناخذ هادشي ديال الكوزينة، كاين اللي فيهم اللي صدق كاين اللي ما صدقش. صافي هنا المقالي، هذوك البلاطوات ديال العود، الماس الفراشط. هادي راه déjà عندي صراحة، صدقات زوينة. هادي ديال الماس والعواشق وداكشي، صدقات زوينة الصراحة. واخا كانوا جابوا وحده رخص منها وحتى هي زوينة، هي ما لقيتهاش دابا. كنت بغيت نصورها لكم، نقول لكم راه رخاص من هذيك اللي كنت شريت داك النهار، ولكن ما لقيتهاش. اكسيون داكشي اللي كيجيبوه زعما زوين وهذا ما كيبقاوش يجيبوه ديما، اولا كيجيبوه وقيلا كيتقادا ما عرفت. المهم هنا الكيسان هادو غير 3 ب 3 اورو 29. الاخرين اللي ما فيهمش ديك الصفوريه الفوق 6 وقيلا ب 2 اورو. هنا الطباصل هادوك اللي صورت معكم السيمانة اللي فاتت، هادوك ديال العطريه زوينين، كتكتبي فيهم بالطباشير، تكتبي فيما تبدلي العطريه تكتبي بالطباشير، صراحة احسن من هادوك ديال inox. هادوك ديال inox انا كلهم صداو لي، حيدتهم. هاد الجبيبينيات صراحة زوينين، فيهم هادوك اللوينات زوينين عجبوني، ولكن جاوني شوية غاليين، صغيورين و 2 اورو الوحدة، ما الثمن ديالهم ماشي مناسب. صافي هنا كاينين les tasses. هنا كاينين السرابت الفاطي. وهنا بلاصة اللعاب ديال الدراري الصغار. بلاصة les crèmes و les crèmes ديال اليدين، الصابون. هاد الصابون صراحة كانوا دايرين ليه promotion، ولكن ما ديتهاش فيه. دابا تا شفت الفيديو مع ملي كتكوني كتصوري راه ما كتشوفيش شنو كاين، غير كتصوري وحاضيه التليفون واش كتفيلمي مزيان ولا لا، تا كتجي عادي كتشوفي داكشي اللي صورتي. انا هاد النهار حيت ما شفتش زعما شي حاجة داخله باش ناخذ، كنت خديت هذاك واحد ال jeu de société لولدي ال Uno، راه غنوريه لكم في الفيديو الجاي واقيلا. جيت على قبل هذاك صافي، هذاك الشيء علاش صورت على خاطري. اما ملي كنكون باغا ندور وباغا ناخذ شي حاجة راه ما كنصورش صافي. دابا اي حاجة مصوراها راه عاد دايزه عليها، ما زعما ما كنحققش لا في الاثمنه ولا في المنتوجات. صافي هنا جيت بلاصة المكياج. صراحة المكياج ديالهم كله زوين وكله la qualité، الله يعمرها دار. عن تجربه الله يعمرها دار، surtout العكوره زوينين ما كينشفوش الفم. انا هما المعتمدين عندي، فيما كيتقاد ليا شي عكار كناخذ من عندهم. هذيك la marque ديال Max and More هي الزوينة عندهم. وهاد le coin دايرين فيه كاع داكشي اللي عزيز على العربيات. اللي كنت انا واحدة منهم، دابا ما بقاش عندي مع هاد البلاطوات صراحة، عندي جوج صافي بركة عليا، ما بقيتش باغي نزيد. ايوا حنا راجعين في الطريق ويبان لي واحد حاط الحواله، راه نتوما كتشوفوا فيهم جالسين ياكلوا مساكن، ونقول راجع حطنا ناخذ واحد الحوله للعيد الكبير. ولكن dommage راجلي ما كيذبحش زعما، وما عندناش حنا اللي يذبح لينا وداك الشيء هنايا. نكمل معكم مشتريات في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم، تبقاو على خير.